السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال لا كونطابيليتي أناليتيك دو سيمستر 3 اللي غادي نبريزونتي فيها إن شاء الله. هذا الفيديو الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال سيسيون أوردينير، سيسيون نورمال ديال العام فات 2019 2020 ديال بروف سعيد أكريش الخاص بكلية الاقتصاد ابن زور مدينة أكادير FSJS أكادير. المهم هذا ليكزامان اللي هو سو فورم دو KCM ها هو في دي كيستيون. دونك على بركة الله نبداو كوريكسيون ديال ليكزارسيس. دونك عندنا أغمات est une entreprise individuelle، لو كابيتال ديالها كيساوي 1,380,000 درهم. Il souhaite réaliser une analyse du coût des deux produits qui présentent de sérieux problèmes de rentabilité, le produit A et le produit B. Chaque produit est fabriqué à partir de deux matières premières. Le produit A M1 et M2 et le produit B M1 et M3. Nous mettons à votre disposition les informations concernant le mois de novembre. Donc on a la comptabilité mensuelle باش كتخدم هاد l'entreprise. يعني أن هاد l'entreprise كاين ثلاثة ديال لي ماتيير بروميير، ماتيير واحد، ماتيير جوج وماتيير ثلاثة. Donc عندها 3 ديال لي برودوي فيني، برودوي A et برودوي B. Donc باش نتجو البرودوي A كنحتاجو M M1 و M2، وبالنسبة للبرودوي B كنحتاجو M2 و M3. البروسيسوس هو هذا، أن لي ماتيير بروميير كيتريطاو في اتيلي واحد، من بعد كيمشيو ديريكتومون اتيلي جوج سون ستوك. داكور. المهم نحاولوا نخدموا اول حاجه طابلو دو دي شارج انديريكت هو الاول. دونك كتلاحظوا بهنا ما عطاوناش المونطون ديال توتال ديال ريبارتيسيون بريمير، وما عطاونيش هادي، كون عطاني كنجمع هكا. دونك يعني هاد توتال دو ريبارتيسيون بريمير، هاد المونطون ديال توتال دو ريبارتيسيون بريمير، توتال دو ريبارتيسيون بريمير اللي كيساوي لي شارج انديريكت de la comptabilité analytique d'exploitation. Les charges indirectes de la comptabilité générale moins les charges non incorporables plus les charges supplétives. Les charges indirectes de la comptabilité générale عطاهمنا ها هما 664,300 ناقص les charges non incorporables راه معطيين هما. Ce montant intègre une dotation non courante. Donc هذه dotation non courante يعني c'est une charge non courante. Donc نعرفوا أن les charges non courantes كيدخلوا في les charges non incorporables. 56,350 خصها تنقص 56,350 plus les charges supplétives. Les charges supplétives هما la rémunération théorique du capital ها هما. Par ailleurs, la rémunération théorique annuelle du capital est estimée à 7%. Estimée sera annuelle. L'entreprise pratique une comptabilité analytique mensuelle. Le capital, يعني نشدو الكابيتال 1,380,000 درهم غنضربو في لو طو دو ريمونيراسيون انيوال 7% نقسم على 12. دونك يعني نشدو المونطو ديال الكابيتال 1,380,000 درهم غنضربو في 7% وغنقسم على 12 باش يعطيني هنايا 616,000 درهم. هذا هو المونطون ديال توتال دو ريبارتيسيون بريم، نكتبو هنا 616,000 درهم. إلا جينا نشوفو السؤال الأول ها هو لي شارج انديريكت دو لا كونطابيليتي اناليتيك سون ايغال، ها هما 616,000 درهم. الجواب هو ها هو لقينا 616,000 درهم، ها هو أول جواب. أبخي غنديرو لا ريبارتيسيون بريمير غنفرقو. داكوغ. بالنسبة للبورسونتاج كيفاش نعرف هنايا؟ هنا 5%، يعني 616,000 5% عطاتينا 30,800. هاهي هنا 10%، يعني غادي نضربو في 10%، نديرو 61,600 61,000. هنايا 15%، يعني 616,000 نضربو 15% عطاتينا 92,400. هنا 30%، راه كلشي كنضرب في هاد التوتال 184,800. 184,800
184,800. هنايا 25%، هادي 25%، يعني 154,000. 154,000. هنايا كيفاش باش نعرف؟ ساهل، البورسونتاج، مجموع ديال البورسونتاج خاصو يكونوا 100%. 25% زائد 30% 55%، زائد 15% 70%، زائد 10% 80%، زائد 5% 85%. شحال باش نكملو 100%؟ 15. يعني هادي غتكون البورسونتاج ديالها 15%، ونضربها في هادي عطاتينا نيت 92,400. 92,400 ها هي 92,400. دابا حسبت كلشي، دابا نمشيو لا ريبارتيسيون سيكوندير، غنديرو داك سميتو دونك سيستيم. عندنا لادمينستراسيون كيساوي هاد المونطون زائد 20% اونتروتيان، شي ديجا تنخدمو. دونك ادمينستراسيون و اونتروتيان. ادمينستراسيون يساوي لنا 30,800 زائد 20% اونتروتيان. 30,800 زائد 20% اونتروتيان. و اونتروتيان شحال يساوي؟ يساوي 61,600 زائد 10% ادمينستراسيون. ها هي 61,600. غنخدمو بالتعويض، نخدمو غير على هادي، يعني 30,800 زائد 20% هي 0.2 فوا اونتروتيان نعوضها بهادي، يعني 61,600 زائد 0.1 حيت 10% صفر. نخدمو بالتعويض، دونك هادي 30,800 هنا نشرو زائد 0.2 61,600 عطاتينا 12,320 زائد 0.1 0.2 0.02 دونك يعني ناقص 0.02 هادي زائد هادي عطاتينا 43,120. يعني ادمينستراسيون هادي 0.890 ادمينستراسيون حيت ناقص 0.02 عطاتينا 43,120. يعني ان ادمينستراسيون هي 43,120 مقسوم على 0.98 غتساوي لنا 44,000. هادي هي القيمة ديال ادمينستراسيون اللي تتفرق. باش نجبد القيمة ديال اونتروتيان نجي نعوض هنا ب 44,000، يعني 61,600 زائد 10% 0.1 مضروبة في 44,000 عطاتينا لونتروتيان كتساوي 66,000. دونك هادي هي القيمة اللي كتفرق. ودونك هنا كنكتبو حيت ديما هنا كنديرو فيهم يعني القيمة ديال الاونتروتيان اللي كتفرق لادمينستراسيون هي ناقص 44,000. غنديرو هنا هنا ناقص 66,000 ونبدا نفرق 10% اكسيتيرا نضرب في لي طو. دونك دابا نبداو نفرقو، نشدو هذا دابا 44,000 نضربها في 10% 15% 35% 25% 15% نفرقو. دونك بالنسبة للونتروتيان 44,000 في 10% عطاتينا 4,400. هنا 15%، 44,000 15% هي 6,600. كيما هكا كتفرقوا عادي. 35% تعطيكم 15,400. 25% 11,000. حتى هنايا غادي يكون 15% يعني 6,600. دونك نمشيو دابا لونتروتيان نفرقوه. 66,000 20% يعني غتكون هي 13,200. هنا 10% هي 6,600. هنا 30% غتكون 19,800. هنا 30% يعني 19,800. هنا 10% هي 6,600. صافي. دونك حنا شنو غادي خصنا؟ غادي خصنا نحسبو داك توتال ديال لا ريبارتيسيون بريمير. المهم غنزيد انا واحد في الطابلو ايسي ديال لي فالور اللي كنحتاجو. عندنا ابروفيزيونون اتولي ا اتولي بي و ديستريبيسيون. المهم هنا الاليمون هنا توتال دو ريبارتيسيون سيكوندير. دونك عندنا ابروفيزيونمون، عندنا اتولي ا اتولي بي و ديستريبيسيون. المهم نجمعو هاد لاصون كنبداو من
توتال دو ريبارتيسيون بريمير هذا يعني 92400 زائد 6600 زائد 6600 تعطينا 100 و 5600. ها هو لا بروفيزيونمون 100 و 5600. بالنسبه للاتولي ا نجمعو حتى هو دونك 184800 نزيدوها 15400 زائد 19800 نجمعو هادشي كله يعطينا 220000. La même chose pour l'atelier B. نجمعو 154000 زائد 11000 زائد 19800 عطاتينا 184800. 184800. Pour la distribution ناخدو المونطون ديال الديستريبيسيون 92400 نزيدو 6600 نزيدو 6600 عطاتينا نفس الثمن ديال ابروفيزيونمون بحيث هما بحال 100 و 5600. ابخي عاد نديرو لا ريبارتيسيون لونيتي دوفر نزيد غير لو نومبر دينيتي دوفر و لو كو دينيتي دوفر. نبداو بالابروفيزيونمون. الابروفيزيونمون شنو قالوا لي في لا ناتور؟ كيلوغرام دو ماتيير اشوتي. دونك حنا عندنا 3 ديال لي ماتيير ام 1 ام 2 ام 3 نجمعو الكيلوغرامات ديال الاشا ديالو حيت قالوا كيلوغرام دو ماتيير اشوتي نجدو 5600 زائد 3250 زائد 2150 نجمعهم كلهم دونك يعطيني 11000. نجمع هاد لي زاشا لي كونتيتي اشوتي غير لي زاشا 11000 دونك نكتبو هنايا 11000. بالنسبه لاتولي بي فيه اورمود يعني ساعات العمل. ها هو اتولي عفوا هذا اتولي ا. اتولي ا اورمود. اورمود غنشدو ديال الاتولي ا. ها هو عدد ساعات العمل 3200 بوغ برودوي ا اي 1800 بوغ برودوي بي. دوك غنجمعوهم يعطينا حيت هما قال لي اورمود ما حدوش ليا واش ا ولا بي واش البرودوي ا ولا برودوي بي. 3200 زائد 1800 هي 5000 دونك لو نومبر دينيتي دوفر هو 5000. Pour l'atelier B, produit fabriqué. ها هو الفابريكاسيون برودكسيون 3400 ديال A و 1220 ديال B نجمعوهم عطاتنا 4620 هي لو نومبر دينيتي دوفر. Pour la distribution قال لك 10 درهم دو شيفر دافير. ردوا البال 10 درهم يعني غنحسبوا الشيفر دافير ديال برودوي A غنحسبوا الشيفر دافير ديال برودوي بي. الشيفر دافير ديال برودوي ا هو 3600 في 129. ها هو لي فونت الكونتيتي فوندي 3600 بالبري انيتير. ها هو الفونت انيتير 129 3600 عطاتينا 464400 داكوغ. لا ميم شوز غنديرو شيفر دافير ديال برودوي بي غناخدو 1600 نضربها في 149.75 يعطينا 239600. هذا هو الشيفر دافير. هو قال لي 10 دراهم ديال الشيفر دافير يعني غنشد هذا نقسمو على 10 حتى هذا نقسمو على 10 تعطينا 446440 هذه تعطينا 23960. دونك هنا هذا هو لو نومبر انيتي دوفر ديال كل برودوي ولكن هما قالوا لي ديرهم يعني غنجمعهم غنشدو 46440 زائد هاد 23960 نجمعوهم. تقدروا تشدوا الشيفر دافير ديالهم بجوج تجمعوهم تقسموهم على 10 اللي بغيتو. غير انا درت هادي باش الا وصلت الكود غوفيان نقدر نفرقهم تيخرج ليا 70400. دونك لو كود دينيتي دوفر توجور هذا مقسوم على هذا توتال دو ريبارتيسيون سيكوندير مقسوم على لو نومبر دينيتي دوفر 105600 على 11000 غتخرج ليا 9.6. 220000 على 5000 44. 184800 على 4620 40 و 105600 على 70400 1.5. دابا نحاولوا نجاوبوا على لي كيستيون كي سي ام اللي على هادشي دابا اللي حسبنا. دونك لو كو دينيتي دوفر دو سونتر دابروفيزيون راه لقينا فيه 9.6 ها هي لقينا فيها 9.6
كتلاحظوا 9.6. اتولي ا 44. ها لو كو دينيتي دوفر داتولي ا 44. هاهي 44. جاوب هو سي. شفتوا الاتولي بي 40. شوفوا اتولي بي هو اتولي بي هاهي 40. شفتوها حيت ساوي لها لو كو دينيتي دوفر. الاتولي ديستريبيسيون 1.5. ها لو كو دينيتي دوفر ديستريبيسيون 1.5. هيا الجواب هو هادشي كلشي لقيناه. داكوغ. دابا نديرو لو كو داشا. طابلو ديال الكو داشا. الكو داشا. داكوغ. لو كو داشا نديرو. دونك غنديرو لو كو داشا. عندي 3 ديال لي ماتيغ بروميير. ماتيغ بروميير ا، ماتيغ بروميير بي، و ماتيغ بروميير سي. كيفاش كتحسب الكو داشا؟ الكو داشا هو شارج ديريكت زائد شارج انديريكت. شارج ديريكت زائد شارج انديريكت. دونك نديرو طابلو. هادشي راه كيدي شويه ديال الوقت. نتوما في الاكزامان حاولوا تيفيتيو انكم ديروا الطابلو. الا كان كي سي ام حسبوا داكشي ديريكتومون، ماشي اوبليجي انكم ديروا الطابلو. تقدروا تخدموا داكشي عادي بلا طابلو. راه ماشي ضروري انكم كل مره ديروا الطابلو. دونك عندنا ماتيغ 1، ماتيغ 2 و ماتيغ 3. كونتيتي برينيتير مونطون. كونتيتي برينيتير مونطون راه بحال برينيتير بحال كوينيتير. دير مونطون اليمون. كيفاش كنحسبو؟ كنشدو لي شارج ديريكت اللي هو البري d'achat de matière première achetée. يعني نديرو الكونتيتي اشتي في كل واحد. نمشيو لي زاشا، نمشيو لي زانفورماسيون ديال لي زاشا. ها هما لي زاشا. ها هو كل واحد نضربو 5604.5 اكسيتيرا ونحسب. دونك عندنا 5600 في 4.5. هادي 5600 في 4.5. وبالنسبة ل ام جوج 3250 في 3.4. 3250 في 3.4. وبالنسبة للسي 2150 ب2.8. 2150 ب2.8. كونتيتي 2150 ب2.8. ونحسبو سميتو هادي فوا هادي. دونك تعطينا. دونك نديرو كالحساب 5600 في 4.5 عطاتينا 25200. 3250 في 3.4 عطاتينا 11050. 2150 فوا 2.8 عطاتنا 6020. زائد اش؟ زائد لي شارج انديريكت. غنجبدهم من الطابلو. شارج انديريكت. لي شارج انديريكت هو السيكسيون ابروفيزيونمون. سيكسيون ابروفيزيونمون يعني نشوفو نرجعو لا ناتيغ دونيتي دوفر. دونك هنا في الكونتيتي كنكتبو لو نومبر دونيتي دوفر، ولكن حنا كنرجعو لا ناتيغ دونيتي دوفر. لو نومبر دونيتي دوفر فيه 11000. يعني هاد 11000 كتمثل الكيلوغرام دو ماتيغ اشوتي في كل واحد. يعني داكشي اللي غندير شحال شريت من ماتيغ واحد 5600، ماتيغ جوج 3250، ماتيغ 3 1150. هنا كنديرو لو كو دونيتي دوفر اللي هو 9.6. البخي انيتير ديالهم كلهم 9.6 ونحسبو هادي فوا هذا. عطينا 53760. 3250 في 9.6 31200 و 2150 9.6 عطاتينا 20640. دونك هناك الكو داشا.
هنا كنديرو الكونتيتي اشتي في كل واحد، 5600 في ام واحد، 3250 في ام ان، و 2150 في ام 3. هنا كنجمعو لي مونطون، الا جينا نحسبو هنا غتخرج لينا 78960 بوغ ام واحد. غنشدو هادي مقسوم على هادي ولا نجمعو هادو، هادي مقسوم على هادي خرج لينا لو كو اونيتير 14.1. هنا غنشدو 11050 زائد 31200 غتخرج لنا 42250. هادي مقسوم على هادي يخرج ليا 13. هنا نجمعو 6200 زائد 20640 غتخرج لنا 26660. هادي مقسوم على هادي على 2150 غتخرج لينا 12.4. انا حسبنا. دابا نمشيو نجاوبو على لي كيستيون. دونك لو كو داشا unitaire ديال الماتيغ ام واحد، ام واحد لقينا فيها 14.1، ها هي 14.10 ولا 14.1 بحال 14.1. ديال ام جوج لقينا فيها 13، ها هي ب 13. ام 3 لقينا فيها 12.4 هو جاوب انا حسبنا. داكوغ دابا نحسبو نمشيو لانفونتير بيرمانون دو ستوك ديال هادو اللي شرينا، نديرو لانفونتير بيرمانون دو ستوك. دونك هنا باش ما نضيعش الوقت حيت هذا الاكزامان غير كي سي ام، ماشيش ندير طابلو ديال كلشي. داكوغ يعني غنحسب لو كميب ديال ام واحد، لو كميب ديال ام جوج، و لو كميب ديال ام 3 بلا ما نضيع وقتي. لو كميب ديال ام واحد هو الفالور ديال ستوك انيسيال، ها هو عاطيه ليا الاستاذ الفالور دو ستوك انيسيال 37960. نكتبها ديريكتومون 37960 زائد المونطون دي زونطري، ها هو المونطون دي زونطري هو هذا 75960 مقسوم على الكونتيتي دو ستوك انيسيال راه معطي ليا ها هي 1800 زائد الكونتيتي ديال لي زونطري 5700. دابا هاد العام الامتحان فيه غير ساعه، الا جيتو ديروا هاد الطابلو تبقى تضيعوا الوقت. ونحسب لو كميب، الا جيتو حسبتو لو كميب اخرج لكم 15.8. داكوغ لا ميم شوز غنديرو بوغ لو كميب ديال ام جوج، غناخدو الفالور ولا المونطون دو ستوك انيسيال ها هي 16269 زائد المونطون ديال لونطري ها هو 42250 مقسومة على الكونتيتي دو ستوك انيسيال. كونتيتي دو ستوك انيسيال هي 960 كيلوغرام، 960 زائد الكونتيتي دو زونطري هي الكونطري 3250 كيساوي شحال؟ غادي تساوي لينا 13.9. هنا لو كميب ديال ام 3 لا ميم شوز، غنشدو لا فالور ديال ستوك انيسيال ها هو 15580 ها هو عطينا لا فالور ديريكتومون 15580 زائد لا فالور ديال لي زونطري هادي اللي حسبنا ها هو ام 3 26660 مقسوم على لا كونتيتي ديال ستوك انيسيال. كونتيتي ديال ستوك انيسيال 1150 زائد لا كونتيتي ديال لي زونطري، الكونتيتي اللي تشرات حيت لونطري هو الاشا 2150. دونك لو كميب يخرج ليا 12.8. بالنسبه للسورتي هو لا كونسوماسيون كل واحد سورتي عيط ايفاليا. دابا ستوك فينال كل واحد فيهم نحسبوا ليه ستوك فينال ديالو، حيت الاستاذ كيسول على ستوك فينال. السورتي راه باين، السورتي ديال كل واحد راه باين كيفاش نحسبوه. ستوك فينال بالكونتيتي شحال كيساوي؟ ستوك فينال بالكونتيتي ديال كل واحد. ستوك فينال بالكونتيتي هو اش هو كنشدو كونتيتي دو ستوك انيسيال 1800
زائد 5600 ديال الاونطري ناقص لي سورتي. لي سورتي هي لا كونسوماسيون ديال بالنسبه لمسيو اكريش لا كونسوماسيون هي هادي، هي ام 1 هو كيتسميها لي شارج ديريكت. هاد لي شارج ديريكت راه هي لا كونسوماسيون. داكوغ ام 1 ها لا كونسوماسيون ديال ام 1 7100 هادي هي السورتي 7100 دونك ناقص 7100 شحال عطينا في لا كونتيتي دو ستوك فينال عطاتينا هي دونك 7100 عطاتينا 300. داكوغ بالنسبه ستوك فينال مونطون فالور غنشدو 300 غنضربوها في لو كميب حيت كيت ايفاليا بلو كميب 15.8 غتخرج لنا دونك 300 15.8 غتعطيكم 4740. داكوغ لا ميم شوز نديرو بوغ ديال ام بجوج غنشدو لا الكونتيتي ستوك انيسيال 960 زائد لي زونطري 3250 ناقص لا كونسوماسيون هي السورتي. لا كونسوماسيون نبداوها من هنا، ها هي لا كونسوماسيون ديالها 4100 كيلوغرام. دونك شحال كيساوي الكونتيتي ديال ستوك فينال 110. باش نجبد ستوك فينال او مونطون غنسد 110 غنضربها في لو كميب 13.9. باش ما نضيعوش الوقت اللي خاف خاف من سميتو يدير الطابله، ولكن غتضيعوا غير وقتكم وصافي. تعطيكم 1529. لا ميم شوز نديرو بوغ هنا كونتيتي غناخدو كونتيتي دو ستوك انيسيال 1150 زائد كونتيتي دي زونطري 1150 ناقص سورتي. سورتي هو لا كونسوماسيون، ها لا كونسوماسيون هي هادي 2800 كيلوغرام. ديما هو كيديرهم شارج ديريكت يعني يخرجوا ليا كيساوي 500. يعني ستوك فينال اون مونطون هو 500 فوا 12.8 غتخرج 6400. 6400. دونك دابا نمشيو نجاوبو على هاد لي كيسيون هادو. لو كميب دو ام 1 لو كميب دو ام 1 لقينا فيه 15.8 ها هي 15.8 درهم. ردوا البال حيت هو كيقدر يدير لكم هكا كيلوغرام باش يتلفكم، يقدر هو الاستاذ يدير لكم 15.8 كيلوغرام راه درهم بالكميب ماشي بالكيلوغرام. ردوا البال قراو هادشي مزيان حيت راه كاين دي زيكزاما هو كيدير لك في لي ريبونس بحال هكا كيدير لك واحد الريبونس كتب لكم 15.8 كيلوغرام وانتم مع الزربه تاخذ لك 15 تقول شي ولا راه خطا حيت راه كيلوغرام راه درهم ماشي كيلوغرام. بالنسبه لا فالور دو ستوك فينال دو ام جوج لا فالور دو ستوك فينال دو ام جوج راه لقينا فيها 15529 درهم ماشي كيلوغرام حيت هو قال لك لا فالور ما قالكش لا كونتيتي. عندك شي واحد يمشي يكوسي على 110 هو شنو كاتب ليا في الكيستيون لا فالور دي ستوك فينال ماشي قال لي لا كونتيتي دو ستوك فينال. لا فالور القيمه راه فرق كبير بين لا كونتيتي و لا فالور. بالنسبه للكيستيون 11 لا فالور دو ستوك فينال دو ام 3 لا فالور بالدرهم ماشي بالكيلوغرام. لا فالور لقينا فيها 6400 ها هي بالدرهم. لو كان كتب لي لا كونتيتي هو كتب لي فالور ما كتبليش لا كونتيتي. داكوغ نمشيو دابا نديرو لو كو دو برودكسيون. ابري نديرو كو دو برودكسيون. كو دو برودكسيون واحد اللي غيتحط نديرو حيت عندي جوج ديال لي برودوي. Donc عندي produit A quantité le prix unitaire et le montant. Produit B quantité prix unitaire et le montant. Donc عندنا les charges directes et les charges indirectes. Donc عندنا أول حاجة charge direct. D'accord, les charges directes هو le coût d'achat de matières premières consommées. المهم بالنسبه للماتير بروميير عندي ثلاثه ديال لي ماتير بروميير عندي ام واحد و ام جوج ام ثلاثه. داكوغ
يعني خاصني نخدمهم بثلاثه وحده بوحده. نبداو برودوي ا. لو برودوي ا قلنا بوغ برودوير لو برودوي ا كنحتاجو لا ماتيغ ام واحد ولا ماتيغ ام جوج. شنو قال لك هنا؟ قال لك بوغ ام واحد 4800 كيلوغرام بوغ برودوي ا، هادي هي لا كونتيتي كونسومي السورتي 4800 كيلوغرام. يعني غنجي نكتب هنا بوغ ام ا 4800 كيلوغرام باش ايفاليا بالكميب ديال ام ا. ها هو الكميب ديال ام 15.8 ديجا حسبتو. داكوغ. بالنسبه لأ اوسي كيحتاج ام جوج. ام جوج راكو شوفوا ام ا ام جوج، ام جوج راه ما كتمشيش لبي، كتمشي غير لأ، يعني الكونسوماسيون ديالها كلها كتمشي لأ. 4100 كلها تمشي لأ، هادي خاصها غير بأ، وهادي ديال ام 3 خاصها بي. 4100 كلها تمشي لأ، دونك 4100. دونك ايفاليا بالكميب ديال ام جوج اللي هو 13.9. داكوغ. ام 3 ما كتدخلش هنا فهذا، دونك نحسبو هنا دخلت لنا 75840 هادي فهادي، هنايا 56990. دابا نمشيو للبرودوي بي. برودوي بي لا كونسوماسيون كيحتاج ام واحد و ام ثلاثة، ام جوج ما كتدخلش في بي. ام واحد شحال لا كونتيتي كونسومي؟ هما قالوا لنا هنا بان 7100 كيلوغرام هو التوتال، في 4800 ديال ا، يعني شحال بقى لبي؟ هو الباقي شحال باقي؟ باقي 2300، يعني هذيك 2300 اللي بقات غتمشي لبي، دونك لا كونتيتي هي 2300. ها هي ايفاليا بالكميب ديال ام ا اللي هو 15.8. وبالنسبه لام 3 ام 3 كلها كتمشي لبي 2800، دونك ايفاليا بالكميب ديال ام 3 12.8. ونحسبو التوتال. دونك هنايا غتكون هادي فهادي 36340، هادي فهادي هي 35840. شنو كنزيدو؟ كنزيدو لي مان دوفر ديريكت، دونك زائد مان دوفر ديريكت. هادشي مازال في لي شارج ديريكت. مان دوفر ديريكت كاين ديال اتولي ا وكاين ديال اتولي بي، حيت كاين جوج ديال لي زاتولي، هادشي كله شارج ديريكت. وبالنسبه لمسيو اكريش هكا كيخدم، يعني ضروري خاصكم تحسبوا ليا التوتال. هنا التوتال ديال شارج ديريكت هو الاول، حيت كيسول عليه في لي كيسيون. عاد ابخي راح نكملو لي شارج انديريكت نديرهم تحت. دونك بالنسبه لاتولي ا، شحال ساعات العمل كيحتاج؟ دونك برودوي ا كيحتاج 3200 وبرودوي بي 1800، كل واحد يكتب، والبري هو 20 درهم. دونك هنا 3200 برودوي ا و 1800 في برودوي بي، البري هو 20 درهم. هادي في هادي، دونك 64000 وهنايا هتكون 36000 زائد ديال اتولي بي. قال لك 1295 فيها 950 ديال ا، شحال بقات 345 ساعه كتمشي لبي، حيت هو قال لك دون. داكوغ، يعني 950 والبري هو ديال الساعه هو 18.6 درهم. دونك 950 18.6، هنايا بقات قلنا 345 حتى هي 18.6. هنا هادي فوا هادي 17670، حتى هنا غادي تكون 6417. دونك دابا هو الاستاذ تيسول على لي شارج انديريكت، لي شارج ديريكت، التوتال ديال لي شارج ديريكت. المهم هادشي بلا كاع ما ديرو والو هنا، حيت دابا هنا لا كونتيتي راه لا كونتيتي برودويت،
شحال نتجنا؟ أنا كديرو 3400. شحال نتجنا من كل واحد؟ هاي 3400 برودكسيون، و بي 1100 هادي برودكسيون في التوتال لي شارج ديريكت 1220. علاش كنديرو هكا؟ حيت هو الاستاذ كيسول عليه. غنشوفو لي كيسيون غنلقاهم كيسولوا لا. دونك غنجمعو لي مونطون هما الاولين. هنا غتخرج لينا 214500 هادي مقسوم على هادي 214500 نقسمو على 3400 عطاتنا واحد تقريبا واحد 63.08. ما عندي ما ندير بهاد لوكو تاني واش نجمع هادشي عطينا 114597. هذا مقسوم هادي عطاتني واحد 93.93. المهم راه ما كيسولش الاستاذ هنا، غير ما سولش، راه يقدر يسول لكم يقول لكم لو كو اونيتير دي شارج ديريكت. هادو غير لي شارج ديريكت. شنو كنزيد ابخي؟ كنزيدو لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت هما ديال السيكسيون اتولي. دونك كاين اتولي ا وكاين اتولي بي، حيت كاين جوج ديال لي زاتولي نجمعهم. دابا غنمشيو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. نشوفو الاتولي ا. الاتولي ا نورمالمون كنديرو لو نومبر دينيتي دوفر، ولكن خصنا نقسمو بين ا و بي. ها هو 5000. يعني دابا كنرجعو لا ناتور. هاد 5000 دابا هاد ا شنو اور مود، هي نورمالمون فيها 5000. هاد 5000 راه فيها اور مود ديال ا اور مود ديال بي. يعني كندير له اور مود، ولكن بالنسبه للاتولي ا ردوا البال اتولي ها اتولي ا فيهم 3200 ديال ا و 1800 ديال بي، حيت هذا هو الناتيغ. دونك غنديرو هنا 3200 وهنايا غادي نديرو 1800. داكوغ. بالنسبه للبري انيتير، البري انيتير هو لو كو دينيتي دوف ديال اتولي ا، ها هو 44. والضرب نديرو هادي فوا هادي تعطينا هنا 140800 وهنا 1844 عطاتينا 79200. اتولي بي غنرجعو لا ناتور دينيتي دوفر، ها هو 4620. شنو فيها؟ فيها برودوي فابريكي، يعني خاصنا نديرو في ا 3400 و في بي 1220 برودوي. هذا لا كونتيتي، حيت قال لك برودوي فابريكي، يعني ا نديرو فيه 3400 و بي نديرو فيه 1220 باش ايت ايفاليا. بري انيتير هو لو كو دينيتور 40. دونك نديرو الضرب. هادي 136000 وهنايا غتكون 48800. دونك نجمعو التوتال ديال لي شارج انديريكت، عاد ابخي نديرو لو كو دو برودكسيون. حيت هكا هادشي كيما قلت لكم هادشي اللي تيسول عليه الاستاذ. يعني دابا نخدمو غير التوتال ديال لي شارج انديريكت. هنايا لا كونتيتي برودويت 3400 وهنايا 1220 بحال هنا نفس داكشي. اذا لا كونتيتي غير دابا نجمعو غير هادو. دونك لي شارج انديريكت هنايا 276800 وبالنسبه لهادي 128000. دونك نجبدو بري انيتير. المهم بري انيتير ماشي مشكل، ما عندنا ما نديرو به، حيت نورمال الاستاذ ماشي يسول عليه. عاد ابخي كنحسبو لو كو دو برودكسيون. دونك هنا لا كونتيتي برودوي 3400 بو هادي وهنا 1220. دابا شنو غندير؟ غنجمع لي مونطون، هذا زائد هذا، لي شارج دايريكت زائد لي شارج انديريكت، كل واحد فيهم لي شارج دايريكت زائد لي شارج انديريكت، يعني 491300 لي شارج دايريكت زائد لي شارج انديريكت 242000
و579 ونقدروا نقدموا عادي ديك الطريقه اللي مولفين. هي دابا غير علاش انا درت هاد التوتال ديال لي شارج ديريكت بحدو التوتال ديال لي شارج انديريكت هو الاستاذ كيسول عليه. دونك غنشد دابا هذا مقسوم على هذا يعطيني البري يونيتير هنا 144.5 وهنا البري يونيتير 198.85 حيت هادشي اللي كيسول عليه. داكوغ اي ابري غنمشيو نجاوبو على لي كيسيون. غنلقاو انه كيسول دي كيسيون كونسيرن هادو. دونك كيسيون نبداو لي شارج ديريكت دو برودكسيون pour A. Les charges directes de production. Les charges directes de production قلنا فيها 214,500 pour A. Les charges indirectes de la production pour B. دابا خصو على les charges indirectes ديال B ها هو 128. Les charges indirectes ديال B قلنا فيها 128,000. D'accord. Le coût de production unitaire de produit B لقينا فيها 198.5. ها هي لقيناها. Ou donc le coût de production unitaire de produit A قلنا فيها 144.5. هما لي فالور كلشي كاينين. سول على المونطون دي شارج ديريكت دو A ها هي درناها. لي شارج انديريكت ديال B ها هو. لو كو unitaire ديال B هذا ها هو. الكو unitaire ديال A ها هو كلشي باين. دونك ابخي شنو كيوقع؟ خاصنا نحسبو لو كميب. هو الاستاذ اصلا الا شفتو لي كيستيون راه ماشي يسولكم على لانفونتير بيرمانون ديال برودوي ا و بي. دونك هنايا غنديرو بحال اللي درت لو ستوك ديال هذا، يعني غنحسب لو كميب ديال برودوي ا و لو كميب ديال برودوي بي. كل برودوي نحسب ليه لو كميب ديالو بنفس الطريقه. ستوك انيسيال ديال برودوي ا ها هو 1400. ستوك انيسيال اون فالور ها هو 195,100 195,100. نزيدو اش هاد المونطون ديال لونطري هي البرودكسيون مقسوم على اش لا كونتيتي دو ستوك انيسيال ديال برودوي ا 1400 زائد لا كونتيتي برودويت. لونطري هو لا كونتيتي برودويت 1400 زائد هاد 3400. دونك باش يعطيني الكميب 143. هذا هو لو كميب. داكوغ. بالنسبه لو كميب ديال برودوي بي لا ميم شوز غنديرو لا كونتيتي ولا لا فالور ديال ستوك انيسيال ديال بي هو 133,723 133,723 133,723 زائد المونطون ديال اونطري هو الكونتيتي هو المونطون ديال كونتيتي برودوي دو بي هو 242,579 مقسومه على لا كونتيتي دو ستوك انيسيال هو 700 ديال بي زائد لا كونتيتي برودويت 1220. نحسبو لو كميب يخرج لنا 196. دابا لو كميب. داكوغ. دونك هنا عندنا ما نديرو لا ستوك فينال لا سورتي لا شي حاجه حيت ما سولش عليه. يسول على ستوك فينال سورتي وداكشي كتبوه. داكوغ. دابا غنمشيو ديريكتومون الكود روفيان. لو كود روفيان. دونك الكود روفيان. الكود روفيان كيفاش غيتحسب؟ ديال A et B. C'est un des deux produits, éléments. Donc, quantité, prix unitaire, montant. Quantité, prix unitaire, montant. Code revient. Les charges directes, les coût de production des produits vendus, les voies sorties de l'inventaire. المهم حنا ما درناش لانفونتير. هنا غنديرو لا كونتيتي اللي تبات و برينيتير هو لو كميب ديال كل واحد. الكميب ديال ا و الكميب ديال بي. داكوغ. نرجعو لي زانفورماسيون. شوفوا لا كونتيتي غنديرو الكونتيتي اللي بعنا عند ا ها هو 3600 وعند بي 1600. يعني غنديرو 3600 باش غنيفاليهم بلو كميب. يعني ا غندير برينيتير
143 و بي 196 بلا ما تعدوا براسكم ديروا طابلو وداكشي. دونك هنايا 3600 لا كونتيتي اللي تباعت، وهنايا 1600 بوغ بي. ان ايفاليو بالكميب ديال ا هو 143 والكميب ديال هذا 196، ونحسبوا هذا فهذا تخرج لنا 514800 وهنايا 313600. اللي سولكم لكم على لي شارج ديريكت راه كاين غير هذا صافي هادشي اللي فيه، زائد لي شارج انديريكت. شارج انديريكت هو السيكسيون ديستريبيسيون، يعني غنرجعوا للطابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت اللي ديجا حسبناه في الاول. دونك نرجعوا طابلو دو الكونتيتي كنديروا لو نومبر دونيتي دورو، ولكن كيما رديتوا البال راه ديجا انا حسبت لو شيفر دافير قسمته على 10 ها هو، يعني في لو نومبر ديال ا نديرو 46440 ولو نومبر ديال بي نديرو 23960 ديجا حسبتهم. داكوغ ديجا حسبتهم، يعني هادشي اللي غندير. والبري يونيتير هو غادي يكون لو كميب ها هو 1.5 زعما ماشي الكميب، لو كو يونيتير هو لو كو دينيتي دوف هاد 1.5 باش نيفاليو ديجا حسبتهم. دونك غنديرو ليه 46440 و بي نديرو فيه 23960 غنيفاليوهم بلو كو دينيتي دوف 1.5 1.5. داكوغ ونحسبو. دونك 46440 ضربها في 1.5 عطاتينا 69660 هنايا 2360 في 1.5 عطاتينا 35940. هذا الكو دو غوفيان. هنا لا كونتيتي فوندي هنا 3600 بوغ ا و 1600 بوغ بي. نجمعوا لي مونطون، هذا زائد هذا يعطينا 584460 ونقسموا هذه مقسوم على هذه باش يعطينا 162.35. هنا هذا زائد هذا تعطينا 349540 مقسوم على 1600 تعطينا هذا الرقم 218. غناخدو كله فاصلة 46.25. دونك نحسبنا لو كو دو روفيان. دابا نجاوبو على لي كيسيون كونسيرن لو كو دو روفيان. قال لك لو كو دو روفيان دو انيتير ديال لو برودوي ا لقينا فيه 162.35 ها هو ديال ا. لو كو دو روفيان جلوبال يعني لو مونطون جلوبال لقينا فيه 349540 ها هو ديال بي. ما سولناش لا انيتير. بقات لينا الريزلتا اناليتيك هي اللي بقات لينا حسبوها بلا ما نعذب راسي ندير الطابلو. ريزلتا اناليتيك ديال ا هي الشيفر دافير دو ا ديجا حسبناه خرجت لنا فيه 464400 راه ديجا حسبت الشيفر دافير دو ا ها هو حسبته، وحسبت الشيفر دافير ديال بي ونقصهم المونطون ديال الكود غوفيان. نقص الكود غوفيان ديال ا 564584. ريزلتا اناليتيك ديال بي هي الشيفر دافير دو بي راه ديجا حسبناه حتى هو 233600 ناقص الكود غوفيان 349540 ونحسبو يخرج لنا هنايا ناقص 120060 وهذه ناقص 109940. بالنسبة هذا جلوبال باش نشبد انيتير باش نسد الريزلتا انيتير غنشد الريزلتا جلوبال هادي ناقص 120,000 غنقسمها ناقص 12060 غنقسمها على 3600 3600
طلعتي بونس هنا بغيت نعاود نحسب هادي مزيان. راه نسيت واحد الصيرو ناقص 120060 ناقص 120060 اللي قسمنا هنا غتخرج لينا نقسمو على 3600 غتخرج لينا ناقص 33.35. هذا لو بري يونيتير. كنشد هذا كنقسمو على الكونتي. نفس الشوز نديرو هنا نشدو ريزلطا اناليتيك يونيتير نشدو ناقص 199940 نقسم على 1600 غتعطيني ناقص 67.7125. هذا هو سميتو ريزلطا نيجاتيف. نشوفو دابا نجاوبو لا تكون الكيسيون. الريزلطا اناليتيك ديال يونيتير ديال هو ناقص 33.35 هي اللي خرجت لينا ها هي. وبالنسبه للريزلطا اناليتيك ديال بي خرجت لنا فيها ناقص هذاك الرقم الطويل ناقص 66727.125. هذا دوكا هو حسبناهم. دونك سي دابا سالينا. شوف دابا الكيسيون دو كور. هادو كيسيون دو كور. لا ميثود دو كو سبيسيفيك et prolongement de la méthode de covariable. Oui, صحيحة. est basée sur l'introduction de la notion de charge fixe spécifique. Oui, صحيحة. Permet de calculer les marges sur coût spécifique de produit. صحيحة. Ne pas déterminer les résultats par produit. خطأ. بالعكس quand déterminer les résultats par produit permet d'éliminer les charges fixes. Non. حيت قلنا est basé sur l'introduction. Donc جاوب صحيح هو A و B و C. هنايا l'indice de sécurité d'une société est de 0,47. Cet indice signifie quoi? Signifie que le chiffre d'affaires peut baisser de 47% sans que le résultat devienne déficitaire. Donc, le rapport du coût variable à la chiffre d'affaires FMIA, est-ce qu'il le taux de charge variable ou aussi le pourcentage de charge variable dans le chiffre d'affaires. B aussi هما صحاح. Question 23. Le seuil de rentabilité peut être تقدر تكون en valeur, تقدر تكون en volume, تقدر تكون en quantité, تقدر تكون en dirham. راه en valeur, en volume, en dirham راه بحال تا quantité. تقدر تكون أي حاجة. تقدر تكون بالكونتيتي، تقدر تكون بالدرهم، تقدر تكون كلشي. Question numéro 24. Supposons que le coût variable d'une entreprise représente 60. Donc, on a le coût variable. Le coût variable, là, chiffre d'affaires. Qui s'appelle 0,7. On a le coût fixe qui s'appelle 3,3600. Donc, il y a qui s'appelle le seuil de rentabilité. Donc, quand on a le coût variable, le chiffre d'affaires, le taux de coût variable, زائد la marge sur le coût variable, le chiffre d'affaires, راه كيساوي واحد. يعني كيساوي 100% واحد. دونك هذا 0.7 يعني أن زائد لا مارج سيغ لو كو فاريابل كيساوي الشيفر دافير يساوي واحد. يعني أن لا مارج سيغ لو كو فاريابل على الشيفر دافير اللي كيساوي 0.3 كيساوي 30%. يعني طو دو مارج سيغ لو كو فاريابل طو دو مارج سيغ لو كو فاريابل كيساوي 30%. هذه راه معروفة. حيت لا شنو هو لو طو دو مارج سيغ لو كو فاريابل هو داكشي اللي باقي من الشيفر دافير ما فيهش كو فاريابل. يعني الكو فاريابل كيمثل 70% ديال الشيفر دافير. شحال بقات 30%. ديك 30% اللي بقات راه لا مارج سيغ لو كو فاريابل. داكوغ. حيت توجور راه شوفوا لو طو دو مارج سيغ لو كو فاريابل زائد لو طو دو كو فاريابل راه كيساوي 100%. هادي عقلوا عليها ديما. دونك يعني هنا سو دو رونطابيليتي راه هي لو كو فيكس على لو طو دو مارج سيغ لو كو فاريابل. كاين هاد العلاقه يعني 3,3600 غنقسمو على 30% 0.3 غتخرج لكم هذا الرقم 1,120,000. ها هو الدي. سؤال 25. Pour remédier au problème de rentabilité de ces deux produits أكمات دابا شنو لقينا؟ لقينا الريزلتا ديفيسيتير بور لي برودوي A و B. يعني لونتربريز ما عندها ما دير خاصها ابوندوني A و ابوندوني B لأنهم بجوج ديفيسيت. دونك جيسبر أنكم استفدتوا. أو revoir.